بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نبدو في الدرس الثاني بعد ما كان الدرس الأول مقدمة حول برنامج أوتوكاد. الدرس الثاني إن شاء الله غادي نعرفو هاد المنيو تاع الديسان نستعملوهم، كذلك المنيو تاع الموديفيكاسيون. نجو هنايا اللين، نختارو من المنيو تاع الديسان لين، نجو اللين نكليكو على الفوي هادي تاع الديسان، ندو نقطة لين، نقطة هنايا بلا غوش تاع لا سوري، نختارو نقطة نزيدو نقطة ثانية باريزون. ها هو الخط الأول توجور بلا غوش تاع لا سوري. نجو نستعملو نقطة أخرى هنايا، ها هي النقطة الثانية، النقطة الثالثة باريزون الرابعة. كي نبغو نتوقفو من هاد اللين نكليكو على اونطري من الكلافي ولا لا دروات تاع لا سوري. لاحظو ها هو رابعة كات لين. نجو هنايا باغ مثال اخر نرسمو نجمة باغ غندو نقطة هنايا بلاغوش كذلك، نقطة ثانية الثالثة الرابعة الخامسة السادسة. لاحظو ها عندنا هنايا ستة تعليلين، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. نجو هنايا نستعملو هنايا في المنيو تاع موديفيكاسيون عندنا افاسي. هنايا باغ نبغو نسبريمو خط من الخطوط، نجو هنايا باغ سوبريمي هذا نكليكي بلا غوش. لاحظوا ظهرنا بخط متقطع. نجو باغ نزيدو هذا، ها هو الثاني خط متقطع. كي نبغو نسوبريمو نكليكو كيما درنا سواء اونطري بالكلافي ولا لا دروات تاع لا سوري. ها لاحظوا سوبريمي. عندنا طريقة أخرى تاع سيليكسيونو فيها زوج طرق، سواء سيليكسيوني من لا دروات لا غوش، لاحظوا فيها خطوط متقطعة وداخلها بالأخضر، سواء من لا غوش لا دروات عندكم مختلفة فيها خط غير متقطع والداخل أزرق. الفرق بيناتهم هو كي نستعملوه من لا دروات لا غوش عندنا يسيليكسيوني أي حاجة متلامسة مع هاد لا. ها باغ اكزومبل شوفو يسيليكسيوني، وكندو من لا غوش لا دروات راه ياخذ غير اللي بداخله، ما نوصلو هنا عارفو يدي غير اللي بداخله. ها يعني هذا هو الفرق بين كي تسيليكسيوني من لا غوش لا دروات ومن لا دروات لا غوش. نجو باغ اكزومبل نبغو نرسمو مربع، ها نختارو لين مربع، نجو ندو نقطة. لاحظو ما عندناش المربع يجي زوايا قائمة، وهنا كي نديرو نعرفو بلي زاوية قائمة. نجو هنايا لتحت عندنا اورتو، مود اورتو، سواء نكليكو عليها هنايا ولا ندركو على اف 8 فعلوها هنايا. لاحظوا ولا خط مستقيم. نجو باغ اكزومبل ندو 800، نحط فيه 800، ها هو الخط الاول. نجو لتحت ندو، لاحظوا هنا يكتبوا 800 هنا كيما قلت لكم. هنا نتحدثوا مع البرنامج يخبر كاع اش كاين. نجو هنا ندو هاد الاتجاه ندو 800 واحدة اخرى اونطري، اتجاه الاخر 800 اونطري، نعاودو نطلعو هنا الاتجاه الاخر 800 اونطري، ونزيدو اونطري باش نكملو مع اللين. لاحظوا ها مربع فيه 800 في شاك لين. نبغو باغ اكزومبل نرسمو خطوط لداخل في الوسط باش نجبدو نقطة المنتصف ندو لين. لاحظوا هنايا عندنا كي ندو ليكستريميتي يدينا بالمربع، كنجو هنا في الوسط يدينا مثلث. هنا يعلمك بلي ها ميليو، يعلمك بلي هاد المنتصف، وهادي نفعلوها هنا من خلال هادي اكروشاج دي زوبجي ولا اف 3. نجو هنايا باغ اكزومبل ندو خط هنا قلنا لين، ندو خط هنا لهنا، ها هو الخط الاول نديرو اونطري، عاود ندو الخط الثاني هنايا، نجو هنايا اونطري. لاحظوا ها هو المنتصف. كنجو نختارو لين باغ اكزومبل نجو هنا يديرنا المثلث هذاك ها ميليو، يكتب لنا ميليو. نبغيو نرسمو باغ اكزومبل دائرة في وسط هاد المربع، نجو كليكو على سيركل، نجو في الوسط ميليو نكليكو عليها، ونجو هنايا ها حتى ليكستريميتي ميليو، نعاودو نديرو اوكي بلا غوش تاع كلافي ونزيدو اونطري. لاحظوا دائرة في وسط مربع. عندنا اكزومبل واحد اخر، نبغو نرسمو مثلث، نديرو مثلث عشوائي.
هنا الا كنقلعو تاع الاوردو، خاطش المثلث العشوائي ما فيش زاوية قائمة. ها اوردو نقلعوها، لاحظوا النقطة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. نديرو اونتر. نبغيو نرسمو باغ اكزومبل دائرة خارج، دائرة بداخلها مثلث. نجو باغ اكزومبل هنايا، نجو ديسان هي نفس المنيو تاع ديسان، خاطش فيها هنايا سيرك، فيه شحال من فيه 3 بوان، فيه راح نجربو هادي 3 بوان، 3 بوان. ندو بوان الاول هنايا، الزاوج، بوان الثاني والثالث. لاحظوا دائرة بداخلها مثلث. نجو نرسمو باغ اكزومبل دائرة داخل مثلث، نرسمو مثلث آخر هنايا، الخط الأول، الثاني، الثالث، اونتري. باش نرسمو داخل دائرة داخل مثلث، نجو نعاودو كذلك ديسان، نروحو عند سيركل، نجو نختارو هادي 3 طونجونت، 3 مماسات نختاروها. ها هو لاحظوا المماس الأول، ها هو المماس الثاني، وها هو المماس الثالث. نكليكو بلاغوش على كل وحدة. المماس الثالث، ها لاحظوا دائرة في وسط مثلث. نتوقفوا هنا ونكملوا الدرس القادم.